السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد ما تكلمت عن نظام التكاليف القضائية وعن التكاليف التي تفرض على صاحب القضية سواء عليه أو على الطرف الآخر إذا حكم ضده، وتكلمت عن نبذة عن هذا النظام، هنا سؤال متبادل الأذهان وهو من أهم الأسئلة: هل كل القضايا عليها تكاليف؟ وذكرت بشكل مجمل أنه ليس كل قضية عليها تكاليف. إذا ما هي القضايا التي عليها تكاليف وما هي القضايا التي ليس عليها تكاليف قضائية؟ نص النظام على استثناء جملة من القضايا. المادة الثانية تذكر تسري أحكام النظام على جميع الدعاوى والطلبات التي تقدم إلى المحاكم فيما عدا ما يأتي. وش نفهم من النظام؟ نفهم من النظام أن الأصل أن كل القضايا عليها تكاليف إلا المستثنيات، يعني الشيء اللي نشك هل هو داخل ولا مو داخل، الأصل أنه داخل في التكاليف إلا ما نص النظام على استثنائه. طيب إيش الأشياء اللي استثناها النظام؟ الدعاوى الجزائية العامة والدعاوى التأديبية. يعني الأصل في أي دعوى جزائية عامة، خصوصا الدعاوى اللي تقام من النيابة العامة ونحو ذلك، هذه الدعاوى ليس فيها أي تكاليف قضائية. نفهم من هذه المادة أن الدعاوى الجزائية الخاصة داخلة في مشمول التكاليف القضائية. بترفع دعوى سب، شتم، قذف نحو ذلك، هذه فيها تكاليف قضائية خصوصا في الحق الخاص. أما في الحق العام فمثل ما سمعتم ليس فيها تكاليف قضائية. من الأمور المستثناة من التكاليف القضائية الدعاوى والطلبات التي تدخل تحت اختصاص محاكم الأحوال الشخصية. أي دعوة في محكمة الأحوال الشخصية ليس فيها تكاليف قضائية، دعوى خلع، دعوى فسخ، دعوى حضانة، دعوى نفقة، قسم التركة، هذه لا تدخل في التكاليف القضائية. كذلك الدعاوى والطلبات التي يختص بها ديوان المظالم، يعني كل ما يدخل تحت مظلة ديوان المظالم بموجب الفقرة الثالثة من المادة الثالثة من نظام التكاليف القضائية ليس فيها تكاليف، وهي من المستثنات من التكاليف القضائية. كذلك من ضمن الاستثناءات المهمة وأنا أشرتها لما ذكرت الأحوال الشخصية اللي هو التركات. التركات لا تدخل في التكاليف القضائية وتعتبر من الدعاوى المستثناة. طبعا ما ذكرت من الأحوال الشخصية أنها مستثناة وكذلك قسمة التركات. أشير إلى مسألة مهمة: إذا كنت تقدم طلب نقض أو طلب التماس هذه داخلة في التكاليف. الاستثناء فقط على الدعاوى والطلبات الخاصة بالقضية، يعني بتقدم طلب عارض، بتعترض، بترفع قضية، هذه ما فيها تكاليف. لكن لما بتلتمس في قضية أحوال شخصية أو تقدم نقض أو بتقدم التماس على دعوى تركة، هذه داخلة في التكاليف القضائية. كذلك الدعاوى والطلبات الخاصة بنظام الإفلاس أو تطبيق نظام الإفلاس التي يكون فيها نزاعات فيما يخص الإفلاس، الأصل فيها من حيث العموم والإجمال ليس فيها تكاليف قضائية. كذلك الدعاوى الإنهائية، إثبات الطلاق، إثبات الحضانة ونحو ذلك، هذه ليس فيها تكاليف قضائية. هذه هي الأمور المستثناة بموجب ما نص عليها النظام. ولو صدرت اللائحة قد يكون هناك بعض الإضافات أو بعض التعديلات على بعض الفقرات أو شرح لبعض الفقرات أكثر، لكن هذه من حيث الإجمال المستثنيات. إذن لو رفعنا دعوة من ضمن المستثنيات فليس فيها تكاليف قضائية وتأخذ نفس المسار القديم في إقامة الدعوة، دعوة ليس فيها أي تكاليف وليس فيها أي إشكال إلا إذا احتجت إلى نقض أو التماس، فأشرت لكم إلى أنه قد تفرض عليك تكاليف قضائية. طبعا هذه جملة من المستثنيات من التكاليف القضائية، وأشار النظام إلى بعض الاستثناءات الأخرى كذلك في الطلبات المقدمة للمحاكم سواء طلبات التنفيذ أو الطلبات العارضة أو إقامة الدعاوى. ومن أراد الاستزادة أو الاطلاع ممكن يرجع للنظام، النظام فسر ذلك وشرحه بشكل واضح. وفقني الله وإياكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.